बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद यकूब और मौजूद हूँ इस वक्त खाना काबा में। इंशाल्लाह थोड़ी देर में दुआ शुरू होने वाली है और इंशाल्लाह ये दुआ की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो आइए दुआ में शामिल होते हैं। आमीन। آمين آمين إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم واهد سبل السلام. آمين. وللمشاهدين جميعا إننا عليك قادرين واجبنا اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية واليمين الإسلام ونحن على ذلك. اللهم اغفر وارحمهم. آمين آمين آمين.
اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. امين. انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. امين. امين. كل ذنب ومثل اللهم انا نسالك في هذه الليله الشريفه من خيرها ورزقها وبركتها وهداها. اللهم انا نسالك في هذه الليله الشريفه من وسلامه وسعه آمين. ندعو دعاء من خضعت لك رقابهم وذلت لك جباههم وذرفت لك عيونهم. امين. انك تسمع كلامنا وترى مكاننا ولا يخفى عليك شيء من امرنا. نسالك ان ترزقنا من النار. نسالك ان ترزقنا من النار. اللهم انقذ رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا وازواجنا وذرياتنا والمسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم امنا في واصلح ائمتنا وولاة امرنا امامنا خادم الحرمين الشريفين. امين. وولي عهد الاسلام وسلام المسلمين والى من خير الدين يا ولي الرحمه. اللهم اصلح شباب المسلمين. اللهم اصلح شباب المسلمين. اللهم احفظهم من اعمال العنف والتطرف والارهاب. اللهم احفظهم من الانتهاك والمخدرات وفتنه الشهوات والشبهات. يا سميع الدعوات يا قاضي الحاجات يا رفيع الدرجات يا عظيم المن يا كريم الصبر يا حسن الزيار. يا من لا يؤاخذ بالجريم يا من لا يؤاخذ بالجريم ولا يأخذ السجن. نسأله قبولا في هذه الليلة المباركة جميع سيئاتنا. جسمها وجهها ونظرها وعلى يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا قيوم.
آمين. من المسلمين والمستضعفين في كل مكان. اللهم احفظ دماءهم، اللهم احفظ دماءهم واصلح احوالهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال آمين. آمين. الاسلام والايمان آمين. آمين. واجعلها للحق منارا وللامر قرارا. آمين. اللهم اصلح جنودنا، اللهم اصلح جنودنا ورجال امننا المنافقين على اللهم صل على آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولوالدينا ووالديك وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الشر والمعافاة من المسلمين وذكرين لا نحسن اللهم إنا ادعوني أستجب اللهم إنا قد دعوناك اللهم إنك تتقبل على عبادك من نزول إلى سماء الدنيا على ما يليق بجلالك وقدرتك. يقول الحاج يقف. ونستغفرك حقك لنا ونتوب اليك فتب علينا يا حي يا قيوم انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نعوذ بك من سخطك ومن عذابك وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك لا تفرج عنك يا مولانا يا مكان الله ويا مكان الشريف إنك المطلوب وسعي مشكور وتجارة المحمود وعمل مشقة المضروب. اللهم إنا على إليك الصلاة هذه نواصينا بين يديك راحمك منا مسألتك وأجب دعوتك وحقق لنا خير الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.